السلام عليكم خوتي خواتاتي، كما وعدناكم تحدي جديد تاع اللهجة. هذه المرة التحدي تاع اللهجة المغربية، يعني هي اللي غادي تسقسيني الزوجة تاعي وانا اللي خصني نعرف الجواب. يلا نبداو، بسم الله على بركة الله. يلا بسم الله. العجل. العجل. العجل حنا نقولوا ال taureau، والا كان صغير نقولوا اوكريف. حنايا العجل عندنا كي صغير كي كبير بحال بحال. العجل. نقولوا العجل. اصلا باللغة العربية العجل يقولوا. زيدي. البونجا. بونجا. بونجا ça dépend، لا كانت كيما هادي رقيقه غادي تقولها بونجا، ولا نقولوا اللحاف. وهذه الغليظة كيما هاك ال matelas، كيما الفرنسي matelas. ال matelas نقولوها ديال الناموسيه، بونجا الناموسيه. هذيك الكبيرة. هذيك حتى هي matelas، matelas deux places. زيد. البوطه. بوطه نقولوا حنا نقولوا قرعه تاع الغاز، حنا نستعملوهاش بزاف حنا. طلامط. طلامط. طلامط هادو كيما هادو. بالمخد ديالهم. نقولوا ما نعرف، نقولوا وقيلا غير الخطا تاع البخايد ولا صاي، والله ما عرفت. نقولوا الغشاوات ديال السدادر، ديال بونجات ديال السدادر. بونجات ديال السدادر. بونجات طبالي. ما فهمتش. طلامط قلتي لي طلامط. طلامط. ايوا. طلامط ديال البونجات. وهادو تاع المخاد ماشي طلامط؟ كنقولوا طلامط بالمخد ديالهم. بالمخد ديالهم. والله ما عرفت، حنا اصلا الصالون marocain ماشي تاعنا، donc نخونو ونزيدو نسمو من عندنا. Normalement نخونو حاجة بها بالاسم تاعها. زيدي. سرجم. سرجم الطاقة، حنا نقولوا الطاقة في وهران، و Alger يقولوا الطاقة. الطاقة يا خو. حنا في مناطق، مثلا شي منطقة باديه كاين فيها اللي كيقول الطاقة. الطاقة. مليح. زيد. المرح. المرح، couloir، ال hall، غير بالفرنسية عندنا. المهم وسط الدار كيكون خاوي هكا مرح. وسط الدار خاوي ال hall. واللي يكون هكا طويل ما عندكمش نتوما وقيلا. Couloir. Couloir. كنقولوا حنا couloir. هي المراح نقولوا ال hall. ولا الحوش هذاك اللي يكون، المراح الثاني هذاك اللي يكون، زعما منو للسما ماشي مغطي. ماشي مغطي. عريان. هذاك نقولوا الحوش. هذيك سمعتو جاده لا يقولوا. Cour. واه. هذا جاده يقولوا. نديروا حاجة اخرى فوقيه. فوقيه اللي يلبسوها. حنا نقولوا العباية ولا القميص ولا. حنا كنقولوا العباية وكنقولوا حاجة اخرى الجوخه. ماشي حنا اللي كنقولوها، ولكن شفت واحد اخرين كيقولوها. مغاربة. مغاربة. متاكدة؟ انا عمري ما سمعت هذه الكلمة. متاكدة. جوخه. الجوخه. كون هي بعد سقسيتيني علاش جوخه باش نوحل، باش تغلبيني. ايوا انت عرفتيها ماشي مشكل. دونك المغربيات راهم غير الي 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 الي. الخاميه. الخاميه تاع ال rideau. نقولوا ال rideau ولا ريزار، ليزار. ليزار حنا نقولوا اللي تغطاو به. نقولوا هذاك ال drap، ال drap ماشي ال drap اللي ياكلوه. عرفتها. Le drap بالفرنسي ال drap. الشبكة. الشبكة تاعش؟ الشبكة ديال الماعن، شبكة عرصه انت عرصه. شبكة صغيرة. اريح. تحط فيها ال dessert، شبكة كتختار فيها مثلا شي حاجة. هذيك، شبكة شي حاجة متقبه هكا نقولوا la corbeille، ما نعرف كي نقولوا لها حنايا كاع، والله ما على بالي كاع. طبق تاع المواعن نقولوا تاع المواعن. النساء اللي يعرفوا هاد الصوالح، انا تسقسيني تاع النساء، سقسيني صوالح تاع الرجال. واخا. بغيت تربحي بالسيف ولا كيف؟ جوطيه. حوجيه انا. جوطيه اللي يفرشوا فيها. حنا نقولوا الطحطاحه. عندنا بدي جديدة. تحياتي ناس بدي جديدة، بلاطو بدي جديدة. فراقش. فراقش. فراقش ماشي حاجة تاع مواعن ولا تاع لا، لا. حاجة كبيرة، المهم حاجة كبيرة، حاجة كبيرة. فراقش رجلين، يعني حنا ما نقولوش، كنقولوها زعما غير بحال هكا، بحال كنقولوا شوف هذا عنده فراقش قداش، يعني رجلين كبار، كيقولوا شي واحد رجلين كبار كنقولوا شوف فراقشو قداش. كرعين الباله. يعني ديري كي نقولوا كرعين البالا. مسجله. مسجله هذه اكتشفتها في المغرب، هذه الكلمة هذه. احنا نقولوا poste cassette. شيبة. الشيبة احنا نقولوا الشهيبه، الشيبة هذيك اللي يديروها في اتاي. هي المقبض. طبعا سهلة هذه، مساك. مساك حنا نقولوا المقابط ياك. مساسك تقولوا مساسك. مساسيك. لقاط. اللقاط حنا عندنا اللقاط هذا اللي يحيدوا به الحواجب. هذا كنقولوا له النتاف. اللقاط هو الكلاب. كي تقولوا له النتاف. نتيف. النتاف. شنو هو؟ كلاب. كلاب. كلاب حنا نقولوا كلاب. حنا نقولوا اللقاط. كاين كلاب وكاين pince crocodile داك اللي يجي هكا. فهمت. كرازيه، ضروني كرازيه مثلا. حنا نقولوا كرزي، درني كرزيه. عرفتي شنو بعدا؟ بالمفرد الحلق. اي صافي. شي حاجة مدقصه هكا ولا الصوت، خاطر تنقولوا كرزيه غليظ، كرزيه شباب، زعما كما نقول خالد كرزيه شباب، زعما الصوت تاعو. حنا عندنا هذه معنى واحد اخر. لا حنا غير مثلا نكون مريض تقول كرازيه ضروني. واه حتى حنا. واخا مدقص مثلا، خبز جا مدقص. دقاس تقوليها بزاف انتيا. صح. معجن من داخل. معجن من داخل. مثلا الخبز جا غليظ يجي هكا كي شغل مكرازي ولا غليظ؟ يجي غليظ هكا ومن داخل ما يعجبكش، بحال معجن، بحال ايه نقولوا مدقص، فيه اللبابه غليظة. صاي صاي. هذا يقدر يضرني في المصران ولا انا عاد كيقولوا لها حنا عندنا خبز مدقص. حنا نعرفوا نعجنوا، حنا كاع ما نديروش مثلا كيكة، حنا كاع ما يجيناش مدقص، حنا نعرفوا نعجنوا. مثلا كيكة كتجي مدقصه. حنا عندنا الجواجله يطيروا في العجين، الصيفية ولا الجواجله. مثلا كيكة تجيك مدقصه، يعني ماشي مفشفشه هكا كتبومبا مثلا بحال البونجا. اللي كنقولوا كيكة جات زوينة، اما الا جات مطمصه هي حاجة اخرى، مصطلح اخر، مطمص مدقص بحال بحال. راه تما قعدنا غير في الكوزينة الصراحة حتى العيالات. فجل. فجل فيجل. نقولوا فيجل ولا ال navet، كان يقول ال navet بالفرنسي. لا ال navet ماشي هو الفجل. جاي كي لفتو هو مدور. غادي هو الفجل. واه le غادي واه نيشان، عندك الحق. غادي فين غادي؟ قناريه. قناريه الخرشف. جمعنا وطوينا. جمعنا وطوينا صاي، كملنا صاي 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 صاي، كما كان فرططو صغير كان يقول صاي صاي، قولها شو صاي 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 صاي. ايه مثلا من الصباح وانت طوطح فين مشيت؟ الصباح وانا غابر. من الصباح طوطح انت الدور. من الصباح وانا ندودر، نقولوا يدودر. واخا الروضة. الروضة. الروضة مقبره. في الجي يقولوا الجبانه. حنا عندنا في البوادي يقولوا الجبانيه. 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 زكا. الزكا حنا عندنا نقولوا الزكا، الغوات تقولوا نتوما. الزكا هي رصا خليه. ايه الاخرى ثاني نعرفها، تاع خليه، تاع رصا، تاع رتب. ريح، فرططو ريح. جلاخه. جلاخه وسخة، حنا نقولوا وسخ، الجلاخ هو الوسخ. انا نعطيك مثال، مثلا كتناقش مع شي واحد تقول هذا جلاخه، لصق كاع جلاخه. لصقه كولا. حال اصلا حنا الجلاخ تاعنا نقصدوا به هذاك الجلاخ اللي يكون لاصق هكا في الحوايج، زعما خصك تحكي غاية باش يطير، حاجة لاصقه. تما نفس الفكرة. حنا حاجة اخرى لصقه، يعني ماشي واحد لصق فيك بالهضره ما بغاش. وانتم تقولوها على البشر. صحيح. المسابقة هي شكون اللي ربح؟ ربحتني انت. انت انت راك تبارك الله تعرف كلشي. انا عرفت كلشي، كاين بزاف ما عرفتهمش، شحال ما عرفتش، ثلاثة ولا أربعة ما عرفتهمش. ماشي بزاف. ça va زعما راني جايبها. جايبها. صعبت لي، شتو صعبت لي، نصهم صوالح تاع العيالات. نسقسي حاجة تاع الكورة، تاع ميكانيك، تاع بعدا زعما. هي صح، هي السلام عليكم، والى فرصة قادمة، دمتم في رعاية الله وحفظه.